سمع مزيان مني هاد المعلومة قبل ما تشري فلوس ديالك ب la carte guichet ديالك، باش ما تطيحش في داك الشيء اللي طاحوا فيه العديد من الناس مؤخرا في البنكه. هاد المعلومة خاصك اول حاجة دير هي انك قلب بلاصة la carte guichet مزيان، حيت راه بعض المرات يقدروا يديروا فيها واحد l'appareil كتشبه لهذيك اللي دايرينها تما الخضرة اللي كتشوفها، وينصبوا عليك تخشي la carte guichet ديالك ويسكانيوها بطريقة سهله. النصيحة الثانية اللي خصك ضروري تعمل بها وهي انك تقلب هذيك البلاصة اللي كيخرجوا منها الفلوس، حيت راه حتى هي كيديروا فيها واحد l'appareil كتشبه لهذيك اللي كاينه في ال guichet، غير كيخرجوا الفلوس كتسد وكيتسحب لك بان الفلوس ما خرجوش منها، هي راه خرجوا لك فلوس وتحسب بان الحساب ديالك دازوا فيه الفلوس، هو راه ما داز ديك التريال، راه مبلوكي ومسدوده. لهذا ديما قبل ما تخشي la carte guichet ديالك قلبها مزيان هذيك البلاصة، شوفها مزيان وشوف حتى بلاصة la carte guichet، شوف مزيان واش فيها شي لعيبة، حيت راه كتكون لاصقه بال colle spéciale، بالخصوص في بلاصة les guichets اللي كيكونوا بعاد وما كيخضعوش للمراقبه بزاف، كيجيو نصابه وكيحطوا فيهم داك الشيء وكيبقاو عاسين عليهم حتى كيجيو الزبناء ديال البنكه وكيتيريو كيما بغاو. عاد كيجيو راه كاينه la caméra، هاد la caméra كتنفع بزاف البنكه باش تعرف الناس اللي كيتيريو، بالخصوص مؤخرا هاد الكاميرا كتنفع بزاف باش تعرف الناس اللي كيقوموا بعملية النصب في les guichets وباش تفادى هاد المشاكل كاملين. وكنصيحه اخيرة، قبل ما تاخد فلوسك ديما جبد la carte guichet ديالك هي الاولى، عاد خود الفلوس ديالك، حيت غالبا الشباك الاوتوماتيكي كيعرض عليك la carte guichet عاد الفلوس هما الاولين. شكرا.